Salam alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Puisqu'on est en période des examens, alors j'ai fait une petite recherche où je passe par hasard quelques conseils li huma sahlin walakin muhimmin bzaf. Je me suis dit pourquoi pas les partager. Dans la présentation, on va traiter les points suivants. Premièrement, recommandations. Deuxièmement, les attentes du correcteur. Analyse d'un contexte spécifique. Sens du questionnement. Élaborer votre propre savoir. La méthodologie d'écrire une dissertation. Les règles d'un écrit efficace et comment répondre à un QCM. Premièrement, les recommandations, on a écrire. ما يكفيش اننا يكون عندنا جوج دي كونيسونس، ما خاصنا نعرفوا كيفاش نكتبوهم وكيفاش نعبروا على اي فكره مهما كانت بسيطه ونرجعوها فكره اللي تبان شي حاجه واو. هادشي كيجي طبعا بالممارسه. او موان فاش نكونوا كنخدموا لي زيكزامبل دي زيكزامان نخدموا ديسيرتاسيون كوم يلفو، ماشي نشوف لو سوجي نعمل الديفينيسيون ديال لي مو كلي وصافي نو، ولكن خاصنا نخدموا هذاك لو سوجي فحال اللي راني في الامتحان ونخليه واحد دو جور ونعاود نقراه ونعمل واحد الاوتو ايفالياسيون، نحاول نشوف واش داكشي اللي فراسي هو داكشي اللي كتبت، واش الافكار واضحين، واذا كان ممكن كاع نستعن بشي واحد اللي عنده درايه بالسوجي ودرايه كيفاش كيتكتب لو سوجي ويدير لي واحد ليفالياسيون حتى هو. دوزيامون عندنا prendre des notes. راه واخا تكون عندك اون بون ميموار ضروري لا بريز دو نوت باش يكونوا الافكار مرتبين وكتعاون اوسي باش انريشير سون بروبر باغاج. troisièmement disserter. parfois كيكون في الديسيرتاسيون كاين بزاف ديال المواضيع كيتقاطعوا، الوغ خاصني نقدر نستخرج لو لين بيناتهم ماشي غير ديفينيسيون نحطها، وهذا الشيء كيتطلب اني خصني نكون منظم في افكاري باش نقدر نتعامل مع لاناليز ديال واحد لو سوجي معين. الوغ خاصني ندرب باش نعرف كيفاش نجاوب على هاد لي تيب ديال لي كيسيون. دوزيام بوين غادي نشوفوا لي زاتونت دو كوريكتور، فيها لي كونيسونس سبيسيفيك. هنا كنهضروا على لو سافوار. باغ اكزومبل اذا هضرنا على ليفالياسيون خاصنا نعرفوه في جوج سطور ولا ثلاثه، واذا عندنا واحد ديفينيسيون مقاده ديال شي اوتور كنذكروه مع لا سورس حتى هي كنذكروها بالضبط، وهادشي اذا درنا هادشي راه سي اكسيلون. مي بارفوا ما كنكونوش كابابل باش كاع لي تام نقدروا نكتبوا عليهم فحال هكا، ولكن او موان نكون متعود نكتب بواحد لا فورم قاده باش نقدر نوصل لهذاك الكوريكتور المفهوم بطريقه بروفيسيونيل. دوزيامون عندنا لي كومبيتونس بروفيسيونيل d'enseignement et d'apprentissage. هنا كنهضروا على لو سافوار فير. في هذا لو بوين باغ اكزومبل سي لو سوجي مثلا على لا بيداغوجي ديفيرونسيي ما نقتصرش غير على الديفينيسيون، مي خاصني نجبد بليزيور نيفو، مثلا او نيفو دي مويان ديال كونتوني، بارفوا او نيفو ديال لوبجيكتيف لو بروغري ايتترا. troisième point les capacités d'adaptation. هنا كنهضروا على لو سافوار اتر، وكنجيو في هذا لو بوين خصني نكون متمكن باش نعطي دي زيكزامبل واحد ولا جوج، مهم يكون واضح و بريسي و كونسي، ما نبقاش غير كنكتب باش ما نصدقش اور سوجي، وباش ما نخليش لو كوريكتور كيحس بالملل، حيت ليمور ديالو كيأثر على لا نوت اوتوماتيكمون. كل ما كانت افكار كلير وماشيه بواحد لا هيرارشي كل ما كانوا دو بون ريزولطا. كنعرفوا مزيان انه ان بون بيداغوغ ماشي هو اللي كيعطينا un maximum d'infos, mais c'est celui qui nous donne un minimum d'infos avec le plus d'efficacité. La prochaine partie, c'est l'analyse d'un contexte spécifique. هنا on va traiter شنو مطلوب منا في كل type de question اللي غتطرح علينا. Alors si la question commence par commenter, ici on est censé de faire des remarques, des observations, يعني ملاحظات ديالنا، et on explique, on expose داكشي اللي مطروح عندنا في الكيسيون. عندنا proposer c'est montrer quelque chose، يعني خاصنا نعطيو لو بروبو ديالنا nos propres propositions وغالبا dans ce sens فين كيكونوا هاد لي كيسيون. discuter c'est examiner par un débat، يعني كنعملوا الدراسات ديال واحد لو pour و لو contre، c'est-à-dire le sujet فيه الرأي والرأي الآخر، وكنحاولوا نعطيو لي زيكزامبل هنا وهنا. وإذا بدات la question par argumenter c'est prouver par preuve.
الو خاصنا نعطيو الدليل على ان داكشي اللي مطروح عندنا في الكيستيونمون راه صحيح. وهنا لا كونيسونس سيانتيفيك اللي هضرنا عليها قبيله كتولي مهمه بزاف. هضرنا عليها في لي زاتونت ديال الكوريكتور. on a justifié c'est tout simplement démontrer يعني كتعطي une démonstration. بالنسبه للاكسبليكي هي éclaircir كتوضح. هاد لي كيسيون كيتشابهوا ولكن كاين دي ليميت بيناتهم خاصنا ضروري نردو لهم البال. في لو سونس du questionnement, alors ici il faut distinguer entre quoi, pourquoi, comment et dans quelle mesure. Premièrement, quoi? C'est la fonction sur le sens d'une chose pour mieux comprendre. يعني شنو هما الآليات، يعني ماذا شنو هو المضمون ديال هذا الشيء اللي مطروح عندنا في السؤال، في ماذا يتجليان. Deuxièmement, pourquoi? On présente les raisons يعني السبب علاش لماذا. Troisièmement, comment? Ici on présente les moyens وسائل. Quatrièmement, dans quelle mesure? C'est la nuance. هادشي اللي كنقول لك راه صحيح الى حد ما ولكن ماشي 100%. وهنا حنا مجبرين باش نقولوا هادشي كاين ايتو ولكن كنزيد ديك مي. وفاش كتعطي ديك مي كترجع كتعطي راي اخر. وكاين بعض المرات دي كيسيون اللي كنجبروا فيهم مركبين، دي كيسيون مركبين فيها مثلا كومون اي دون كيل ميزور اتسيتيرا. لاحظوا معايا هاد الجمله هي مجرد دابا جمله عاديه ولكن هذه راه ديجا كانت سوجي ديال الامتحان. المهم حنا خدينا جمله وغادي نبقاو نجربوا كل مره ونلاحظوا الفرق. جمله كتقول les styles d'enseignement peuvent-ils être au service de la pédagogie différenciée et de l'autonomie de l'élève en EPS. إذا زدنا en quoi les styles d'enseignement peuvent-ils être au service de la pédagogie différenciée et de l'autonomie de l'élève en EPS. هنا tout simplement خاصنا نهضروا على الآليات. شنو هما الآليات اللي خاص؟ مثلا درنا الجمله كتبدا ب pourquoi وغادي نقولوا علاش. عاوتاني اذا كانت الجمله كتبدا بكومون غادي نهضروا كيفاش هاد لي ستيل d'enseignement peuvent-ils être au service de la pédagogie différenciée et de l'autonomie de l'élève en EPS. بالنسبه للمثال الاخير dans quelle mesure les styles d'enseignement peuvent-ils être au service de la pédagogie différenciée et de l'autonomie de l'élève en EPS. باش نحاولوا نديروا التحليل ديال هذا التساؤل، اول حاجه خصنا نشوفوا لا نيونس اونطر هذوك لي تيرم ديال اللي كيكونوا التساؤل هما لو ستيل d'enseignement, لا pédagogie différenciée و l'autonomie. بتلاسه بهم ما خصناش نحطوا غير التعريف ديال كل وحده، يعني ما نديروش الديفينيسيون وصافي، ولكن خاص يمشيو مع بعضياتهم. واحد كيصب في الاخر فاش كونوا كندير نتريطيو كل واحد فيهم تكون بيناتهم واحد لا غولاسيون. وكنجيو في التالي وكنقولوا هادشي راه صحيح ولكن مي. بحال مثلا هاد المثال اللي عندنا نيت غنقولوا راه لي ستيل d'enseignement peut être au service ديال البيداغوجي و et de l'autonomie de l'élève en EPS ولكن ماشي كاع les élèves en EPS. Maintenant, on passe à la méthodologie pour qu'on puisse traiter un sujet d'une manière correcte. كنعرفوا بأنه la méthodologie d'écrire une dissertation فيها 3 parties: introduction, le développement et la conclusion. واللي ما كنعرفوش انه هاد لي بارتي حتى هما فيهم اجزاء وحدين اخرين اللي خاص يتوفروا على جوج ديال لي كونديسيون، لي كونديسيون دو فورم اي لي كونديسيون دو فون. الوغ رجعوا للانتروداكسيون كنجبروا فيها 3 ديال الحاجات. on a l'intérêt du sujet كنبينوا فيها l'importance ديال لو سوجي وكناتيريو لاتونسيون ديال الكوريكتور. دوزيامون définition des mots clés كنكتبوا فيها واحد البريزونطاسيون صغيره بشكل عام ديال لي مو كلي ولا ريلاسيون بيناتهم، ولكن ما قل ودل ما كنبقاش كنديتايي بزاف. troisièmement problématique اللي كنعملوا فيها الصياغه ديال الاشكاليه،
وكتكون يا اما على شكل باراغراف ولا كيسيون. واحسن حاجه هي نوضع كيسيون حيت الوقت كيكون مزير دورون الامتحان. الوغ خصني نرد البال لا جيستيون ديال لو طون، وخاص هاد لا كيسيون اللي غادي نوضع تكون شامله بحيث انه اذا دققنا فيها كنجبروا فيها دي سو كيسيون صغارين باش نتريتيو لو سوجي على جميع المستويات ماشي من جانب واحد. وكل ما كان سؤال شامل كل ما خلى لينا واحد لانترفال فين نجاوبوا على خاطرنا. كملنا مع الانترودكسيون. دابا لو ديفلوبمون، وهاد لا بارتي كتقسم لدو بارتي، لو بلان اي لاناليز دو سوجي. لو بلان بمعنى اعداد المحاور، اون بريزونت هادوك المحاور اللي باغيين نطرقوا ليها في التحليل والمناقشه، وكيتم وضع هاد المحاور يا اما عن طريق صياغه فقره او لا عوارض، ومن الاحسن تكون فقره. لو بلان هو جزء مهم اللي كيخلي المصحح يعرفك علاش كتهضر ويمشي معاك في الطرح ديالك. والحاجه اللي خاصكم تعملوها في بالكم، بعض المصححين كيكون عندهم بزاف ديال الوراق كيصحوهم الوغ كيعجز يقرا كلشي. بالنسبه ليلو كيقرا غير لانترودكسيون ولو بلان، يعني دوك المحاور اللي نتينا بريزونطيتيهم، وكيشوف غير واش محترم المنهجيه وكيحط لا نوت عليها. دوزيامون لاناليز دو سوجي بمعنى التحليل والمناقشه. هاد لا بارتي كتعتمد بزاف على الاعداد القبلي، يعني لي كومبيتونس بروفيسيونيل، وكتبين شنو عارف. باش كتجاوب في هاد لا بارتي كتجاوب بطريقه مباشره على لي كيسيون اللي حطيتي انت قبل. من الافضل تبدا بالاحصائيات ولا باراء ديال الناس اخرين باش كتبين راك مولين بالموضوع وعندك دي كونيسونس دو فالور. وفي لا بارتي الاخرى من الديفلوبمون هو فين كنعطيو الراي الشخصي والتحليل ديالنا، ماشي حتى الختم. بزاف كيسحب ليهم باللي في الكونكلوزيون كيعملوا فيها تلخيص الموضوع، ولكن نو، لا كونكلوزيون كنعطيو فيها الاجابه المباشره على لا بروبليماتيك اللي طرحنا في الانترودكسيون. بيان سور ماشي كاع لي سوجي عندهم اجوبه ديريكت، الوغ يمكننا نحطو واحد التساؤل ولا واحد ليبوتيز باش نفتحوا على شي سوجي اخر. وطبعا هاد لو سوجي خصو يكون اون ريلاسيون افيك الموضوع برينسيبال اللي حنا خدامين عليه. غنرجعوا نهضروا على واحد لي دو بوين ما غاديش نساوهم. طبعا في الاول قلت غادي نرجع لهم باش نقدروا نحققوا واحد ليكري افيكاس، وهما les conditions de forme et les conditions de fond. بالنسبه لي conditions de forme هما خاصنا نتجنبوا الاخطاء الاملائيه ونحترموا علامات الترقيم، خاصنا نعرفوا فوقاش نعملوا الماجيسكول والمينيسكول، وطبعا مع احترام ديال المنهجيه. وهادشي اللي هضرنا عليه على لو فيت اننا نقراو وناخذوا بريز دو نوت ونكتبوا دائما. بالنسبه لي كونديسيون دو فون هما اننا خصنا نجاوبوا على السوجي في الحدود ديالو، ما نتفرعوش بزاف باش ما نطيحوش في اور سوجي اولا نحسوا لو كوريكتور بالملل. كيف قلت قبيله انه لانتيغي ني با دو دوني لو بلوس دانفو مي de donner des informations qui sont efficaces. Le dernier point de la présentation d'Yanno, c'est comment répondre à un QCM d'une façon raisonnable et efficace. Premièrement, suivez à la lettre les instructions données. كاع لي QCM كيبداو بدي انستركسيون، يا اما كيكونوا مكتوبين في الورقه ديال امتحانات النيت، يا اما مكتوبين في الطابلو ولا كيقولهم لك الاستاذ شفويا. خصنا ضروري ننتبهوا ليهم حيتاش كيكون فيهم parfois des pièges. Deuxièmement, lisez attentivement chaque question. Bien sûr هادشي évident، ولكن parfois كنكونوا بقوه ما راجعنا وخدمنا بزاف ديال لي كيسيون ولا بزاف ديال لي كور، كتولي كتقرا الاول ديال لا كيسيون كتقول شفتها صافي هذه هي لا ريبونس. مي نو، بارفوا كنلقاو هادوك لي كيسيون زايدين فيهم نيجاتيف، زايدين فيهم شي حاجه شي كلمه مبدله ولا شي حاجه. الوغ اتونسيون، ضروري ما خصني نقرا لا كيسيون نعاود نقراها باش ما نطيحش في هاد لا فوت هادي اللي حنا كنديروها لراسنا. يعني هما ماشي ما دايرين لا بياج لا حتى حاجه، حنا دايرينها لراسنا بالزربه. Troisièmement, essayez de répondre directement dans votre tête. هنا نحاولوا فاش كونوا كنقراو لا كيسيون اتونتيفمون نغطيو لي ريبونس ديالنا، نغطيوهم ماشي نغشوا نطلع عليهم، نغطيوهم وانا كنقرا لا كيسيون انا كنحاول نجاوب.
ومن بعد عاد كنشوف لي ريبونس اللي عطاوني. اذا جات شي وحده من هادوك فحال هذيك اللي جاوبت في راسي الوغ راه ديريكتومون هذيك راها صحيحه. كنت هذاكشي اللي جاوبت ماشي هو داكشي اللي في لي ريبونس، يعني انني فهمت السؤال بمعنى اخر. وغادي نعاود نقرا لا كيسيون بشويه عليا، وإلا ما لقيتش بالي لا ريبونس غادي نشوف اللي كتجيني بلو لوجيك. Quatrièmement, analysez bien la formulation de la question. نشوفوا si la question فيها négation. مثلا كنجبروا choisissez la réponse qui ne décrit pas. اولا مثلا اذا كان فيها jugement de valeur. Par exemple, choisissez la réponse qui correspond le mieux. اولا la meilleure solution. يعني هما بزاف صحاحين اختاروا la meilleure. نقدروا نجبروا عاود la question فيها جواب مكون من بزاف. كيقول لك choisissez plusieurs réponses ولا deux ولا 4 solutions مثلا. الوغ خصنا نردوا البال لهداك الشيء اللي مطلوب منا بالضبط. cinquièmement, procéder par élimination. مثلا انا ما عارفش لا ريبونس، قريت لا كيسيون ما عرفتش لا ريبونس، الوغ هادوك اللي مأكد انهم امبوسيبل يكونوا صحيحين كنضربوا عليهم. كيبقاو لنا دوطخ شوا. كنجيو كنردوا البال واش هادوك لي بروبوزيسيون اللي عندنا خصهمش يكونوا فيهم دي مو امبيغو، يعني غامضين. بحال مثلا كنلقاو توجور كدا كدا اولا جامي، اولا كنلقاو في الاخر عاوتاني ديال لي بروبوزيسيون عندنا اوتر. غادي نشوفوا هذاك الشيء اللي بلو سامبل هو اللي غادي يكون لا ريبونس، حيتاش طبعا واخا هكاك كيكونوا دي بياج، ولكن اللي كيحط لنا هذا كيو سي ام راه ماشي كيبغي غير يحصلنا، راه تو سامبلومون كيبغي يكونترولي لي كونيسونس ديالنا، يعني ما نبقاوش نمشيو بعيد. Numéro 6, cherchez une réponse qui correspond exactement à la question. Ici نحتاجو نردوا البال هاد القضيه هذه فاش كيكونوا عندنا دي ريبونس كيتشابهوا، كتكون وحده مثلا جينيرال الاخرى غير واحد جزء من الجواب. الوغ خصنا نردوا البال، كنكونوا عينا بقوه ما كنكونوا مراجعين، كنكونوا العياد ستريس ديال الامتحان، يقدر يبان لنا كلشي فحال فحال، ولكن هنا خصنا نحبسوا نتكالماو ونعاودوا نقراو لا كيسيون ونحاولوا نجاوبوا نلقاو لا ريبونس اللي كتجاوب على لا كيسيون ديريكتومون، ماشي جزء منها ولا شي حاجه. répondez aux questions dans l'ordre، يعني نمشي بالترتيب، ما نبقاش نقسم هنا من هنا من هنا باسكو هذه ضروري ما كتضيع شي كيسيون كيلكو بار. الوغ نمشي بالترتيب، واذا ما قدرتش نجاوب على شي حاجه وفريمون قريت السؤال وعاودت نعمل شي علامه ولا نكتبها في الوثائق باش نعقل عليه باش نرجع له. aussi ne laissez aucune question sans réponse، ما نخلي حتى سؤال بلا ما نجاوب عليه، سواء كان صحيح غلط مهم نجاوب. غادي نكوشي هذوك الاسئله اللي جاوني صعاب نرجع من بعد نحاول نجاوب عليهم، اي بيان سور كان جواب صحيح راني غادي نكون ربحت نقطه بحال هداك غادي نقمر عليها. كان جواب غلط راني ما خسر والو، المهم ما نخليش شي سؤال ما عليهش الجواب. واهم حاجه هو انك تبريباري للاكزامان. اصلا غنمشي ندوز امتحان ضروري ما ندير اطلاله عليه نوجد ليه، وخصني نكون عواد، يعني اصلا قبل ما نمشي ندوز شي امتحان علاش غندوز داك الامتحان. اذا كنت باغي شي حاجه راه غادي نمشي نوجد ليها تو سامبلومون. بالنسبه لريبوندر aux examens précédents dans un temps limité، نحاول انه فاش كون كنخدم الامتحانات اللي فاتوا ندوزهم بحال اللي كندوز النهار ديال الامتحان، واحد لو طون ليميتي نحاول نخرج فيه باش نتدرب مزيان. répondre en mettant x dans la bonne case. كاين اللي كيجي وكيبقى يدير اكس حدا المربع ولا يدور عليها، ولا قال لك اعمل اكس في المربع اعمل اكس في المربع وصافي. enfin اللي عنده شي استفسار ولا شي تساؤل ممكن يخليه لي في كومونتير، ولا يصاوبوا لي في فيسبوك انستغرام ولا لاباج فيسبوك سناء سو. مرحبا على راسي وعيني في اي ساعه. كنتمنى انني نكون فتكم باي حاجه ولو غير شي حاجه صغيره، و good luck في امتحانات و good luck في حياتكم ان شاء الله. وما تنساوش ايمي ابوني اي كومونتي. بيزوات.